الحاجة، حنا لازم علينا نخبروا الشرطة في حالة وقوع جريمة. والله يحفظنا من الجريمة، وين راهي؟ بنتك قريب ضاعت وانت يا لا خبر. هيا هيا معايا. وعلاش يا احمد يا وليدي؟ وعلاش وعلاش يا شفيقة يا بنتي؟ وعلاش وعلاش تحطوني بين نارين؟ مال احمد خو شفيقه ما عرفتوش كي كان يعيط هكذا كان. باش تمنوني كي نقول لكم بعدوا على هذوك الناس. بركة عيشة، ما راناش في هذا الكلام هذا. لو كان ناس داري سمعتوا لكلامي ما راناش في هذا العار. واحد كيما هذاك يجي الباب داري ويتهدد على وليدي. عيشة قلنا بركات. ايوا شنو دوك تسكتني على جال هذوك العريانين؟ سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. هذوك الناس ثاني عندهم كرامة، فهمتي؟ ووليدك اللي غلط كي بعت البرية. بصح بابا ياك سليم هدر معاك وكنت موافق معاه على جال شفيقه. لا لا. صح صح، كنت موافق معاه، إيه بصح ماشي بهذه الصفة هذه. واش فيها البرية؟ انا ما قريتهاش، بصح على بالي بلي سليم كانت نيته صافية وما غلطش. وعلاش كان يبعث يماه تسقسي والسلام؟ هذا ما كان. وشنو انا نطيح بروحي ونروح لهذوك العرايه؟ ايه يا لالا، انتي تروحي اذا كنتي ام وتحبي وليدك، وين يقول لك روحي خطبي لي تخطبي له، كي بعتك الكيان تروحي، فهمتي؟ هو اللي راح يزوج ماشي انتي ولا انا، هو اللي راح يعاشرها ماشي حنا، هو اللي يحبها وخلاص. صح. شوف الحاج، انا ما نعندكش على خاطر راك مريض، كي نرجعوا من الحمام هذاك الوقت نتكلموا. مانيش رايح للحمام انايا. خلاص بابا خلاص، نقعد هنا حتى نفري هذا المشكل. خلاص بابا خلاص، ما تعيش روحك. سبحان الله. بابا نقول لك سليم ما غلطش، كانت نيته صافية وحب يعرف قبل ما يروح يخطب، هذا ما كان. الو، امس الخير، سمحي لي لا شقيتك. عيطي لي الليلة. ايه قولي لها حبيبتها عايشه، صح، وقولي راني محتاجتها في الحين. صح صح، راني نستنى. ايه يما وين راهي شفيقه؟ بصح ماتت، بصح ماتت. بعيد الشر، في السبيطار. بابا بعيقة. ها في السبيطار، ها في السبيطار، راهي لاباس عليها. أبي أبي أبي. يا ربي. أبا أبا إيقا فيها إيقا أما أبا. هاي في السبيطار وراهي مليحة مليحة، إيه مليحة. هاي مليحة. إيقا، هاي نوض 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 عليا، نوض نوض عليا. إيقا إيقا هبلتنا. إيقا إيقا. مليحة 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 شفيقة، هاي مليحة، هاي مليحة وليدي. عنده الحق، عنده الحق، يحب أخته وما يصبرش عليها. محمد كنت تما كنتي كي داوى الأمن. جاي يسقسي على أخته في السبيطار. وقلت لهم باللي راهو نادم على واش دار. حي ندم ولا يقعد. وما يحب لهاش الشر. ما سمعوليش وداوه للحبس. يما وعلاش يدو احمد للحبس وعلاش؟ بلي علينا فمك انتيا. انتم مصايب، هاد مصايب نزلها عليا ربي هاد في مرة. ها؟ احمد. ها. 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 شافيه. بيبي. دركا كلشي انايا، حطوا كلشي على راسي أنايا. مماك مماك. حطوا ارميو كلشي على راسي دركا انايا. راهي شفيقه. راهي في السبيطار. هاي في السبيطار شفيقة، هاي في السبيطار، هاي. عطالها طريحه. خوف، خوف. احمد. هاي، وصلها خوف، خوف، للسبيطار. عبد الله. هو راهو في الحبس. اه في الحبس، الله لا يردو الشافية. ماذا بيا تروحي لهذيك زبيدة، سمعتي؟ وقولي لها باللي راهي تقول لك مدام عايشة باللي تشد بنتها عندها، سمعتي؟ ولا راني نعمل كاش حاجة؟ ها؟ ما نقدرش يا لا عيشة، بنتهم راهي في السبيطار بعد ما زرقها خوها، راهم في حالة. نقول لك الصح أنا. شدي بنتك عندك، فهمتي؟ وطمي زبلك. ايه، وشوفي نزيد نقول لك حاجة نبهك، ردي بالك ناس داري يسمعوا بها بلي راهي في السبيطار. ها؟ صح ليلى، شوفي اذا حبيتي نقعدوا راضيين على بعضنا، ها؟ اما لا، عملي واش قلت لك، عملي واش قلت لكم في الحين، ها؟ صح. إيه، حسبتني خدامة عندها، تحبني نروح نهضر معاهم، بصح كيما نحب أنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش يا نسيبي، واش كاين؟ غير خير؟ منين يجينا الخير؟ منين؟ حمد راه في الحبس وشفيقة راه بين الموت والحياة في السبيطار. لا حول ولا قوة إلا بالله. وهو اللي ضربها. لو كان تشوفها يا عجب، انا مانيش فاهم كيفاش قدر يدير لاختو هذاك الشيء. واش يقول واحد؟ الله يجعل خير، هذا ما كان. زعما نقدروا نروحوا نشوفوها اليوم في السبيطار؟ يا مختار يا وليدي، درك ما ظنيتش بالك غوا. يما انا دوك واقيلا نروح نجرب بالك نشوفها. يا بنتي قلت لك ما يحبوش. خالتي زبيدة، كيف راهي شفيقة؟ شوية شوية يا بنتي. كتر خير واهبة اللي انتبهت وسلكتها من يدين خوها وداتها للسبيطار، كتر خيرها. يسجي عليك الخير. مصيبة وطاحت على راسي يا بنتي، مصيبة وطاحت على راسي. إيه. فكرتيني بعد عمي رابح، درك برك درك جا واحد يسقسي عليكم، وكي عرفت واش يسخص عندكم ما خليتوش يدخل، رجعتو من برا. شكون هذا السيد؟ واش يحوس عندنا؟ يقول مرسول من عند عيشة والحاج حاج عمار والدين سليم. إيه. وعلاش ما خليتيش يجوز لهنا عندي نتفاهم معاه انا؟ علاه؟ علاه؟ ها؟ انا قلت الشيء اللي راكم فيه يكفيكم، ولا غلط؟ واش راهم يحوسوا عندنا هذو؟ واش يزيدوا يحوسوا عندنا هذو؟ اسكتي حميد، اسكتي علينا انت، اسكتي. ما قالش واش يحوس؟ ها؟ يقول خالتي زبيدة تعرفي هادو ماشي أمة محمد. كيفاه يا عجبة؟ الطفلة بسبتهم راهي في الموت وهما باعتين مرسول يقول شدوا بنتكم على وليدنا. الله يعطينا العقل، الله يا ربي. يا ربي. قولوا يشدوا هما وليدهم علينا، هذاك الرخيص هذاك. نوكل ربي عليهم، نوكل سبحانه ربي. خالتي زبيدة، سبحانه. إيه. لوين بابا، لوين؟ وين راك رايح؟ أنا خلاص ما قدرتش نصبر، يلزم الليلة نفريها معاه ونتفاهم مع ذاك الحاج عمار هذا. يا مختار يا وليدي روح معاه. لحقوا نوض. أما أبي بابا مطالي دقيقة. ماشي شفيقة، دار عمار. مال ناصر وليدي سجيك. روح تخرج، روح. أبي أما أبي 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 ناصر روح وليدي، نوض تخرج، نوض. صح وليدي. أبي أبي أبي. صح وليدي، صح. خالتي زبيدة ساعفي روحك، ساعفي روحك ووكلي ربي. ونقول لك التهي بشفيقة مسكينة. ضربتين في مرة واحدة يا ليلى يا بنتي، هي في السبيطار وهو في الحبس. يا ربي حن عليا، يا ربي حن عليا. في الحبس؟ شكون اللي راه في الحبس خالتي زبيده؟ حماد، قالوا جريمة كي ضرب اخته. شفتي يا خالتي زبيده، انت توخدتي في زوج ولادك وهي قاعدة تبعت تحذر فيكم، وماشي محال راهي تتشفى فيكم. الله يعطيها بومبا قدام دارها. إيه. يا ربي يا لطيف، ما عندهاش قلب هاد المراة. كيف يا عجبه وليدها يتمسخر بالبنات وهي قاعدة تبعت في مرسول وتستشفى في ناس كيما نتوما. متجبرة متجبرة هاد المراة. واش معناتها؟ ها زعما تتمسخر بكم انتم، حرام عليها. راهو طول مع ياسين نهار كامل وهو لاصق فيه. قال يهمو الحاج راك مليح. الحاج كون معايا والو كان مرة. هاد الطفلة لو كان مليح ولو كان دارهم ماشي دار التبهدايل، كنت انا الاولانية نروح نخطبها. بصح راك شفت خوها وشفت هاد الناس واش يكونوا، يا لطيف دار التبهدايل. الحاج راني نهضر معاك. يا عيشة يا عيشة، خلي رحمة ربي تنزل. هذا سليم جا. هو ما شكيتش، ما سمعتش الطوموبيل، وسليم عنده الفاتح ديالو. ايه ما لا يكون حمد وليد رابح رجع ولا كيف؟ لا لا، ويرجع واش يدير هنا؟ اقعد اقعد، ما تخرجش، ها ما تخرجش. جوزي سي الحاج، سي رابح جا يحوس عليك. شوفي روحي خرجي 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 وعيطي للشرطة. غاولي غاولي غاولي. قولي له اني جاي، قولي له. لا لا ما تخرج، واش دير معاه؟ واش هادو شنو؟ لا لا ولد الحاج. يا عيشة بركات، يرحم والديك بركات. اوف. والله يا سي رابح ما على بالي بهاد الامور كامل، وماشي الخوف اللي حلفني. ونزيد نقول لك سليم وليدي عمره ولا جرب يتلاعب بشرفكم. قال لي باللي محسوب شاف الطفلة عجباتو ما خباش عليا، ونيته باش نجيو نخطبوها. مسالة وقت برك يا سي رابح، مسالة وقت، هذا ما كان. ومن بعد مانيش عارف واش صرا حتى تخلطت الامور واللي كانوا احباب رجعوا عديان. يا الحاج راني بين يديك، انا داري خلات في نهار بلا الكلام اللي راني نسمع من عند الناس بسبب سليم وليدك. سليم وليدي ماشي محسوب كي وليدي نضرب عليه، وانما نيته راهي شريفه يا سي رابح. علاش جيتوا للباب تخطبوا وحنا قلنا لا لا؟ لا لا حق ما جيناش، بصح كيما قلت لك كنا جايين. يا الحاج كاين ربي بيناتنا، راني في دارك، نطلب منكم تخطونا يا سيدي. عندك الحق تغضب وتزعف، بصح مني يا سي رابح الشيطان برك اللي دخل بيناتنا. بقاش داري خلات في مرة واحدة، بلا جيتك جاه ربي اخطونا يرحم الله والديكم خطره واحدة. اسمح لي يا سي رابح، اسمح لي يرحم بابك، ما تكحلش قلبك عليا، حنا خاوه ومازلنا خاوه، وشفيقه راهي كي بنتي، وما نتهناش كامل حتى نجيبها عروسه لسالي. مانيش عارف اذا كانت تسمح لك في بيناتنا يا الحاج. الله اكبر، وعلاه يا خويا رابح؟ شفيقه راهي بين الموت والحياة. دار بعد الشر، وش بيها؟ الرسالة اللي بعثها وليدك شدها اخوها، هذا ربها حتى دخلها في الكوما. يا لطيف يا لطيف والطف يا رب العالمين. واش كاين بابا؟ شفيقه يا بنتي شفيقه. عمي رابح وش بها شفيقه؟ راهي هي في الموت وخوها راه في الحبس. سي رابح استنى، سي رابح. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. شفتي ديك المصيبة يا بنتي؟ شفتي؟ والله غير مصيبة نعم يا خويا، ضربنا واحد الزرقه قتلني بالضحك. واش سليم، حتى الحكاية هذه ما عجبتكش؟ هيا تبسم لنا شوية. هذاك هو الرعب. يا خويا انا ما فهمتش واش خلقك يا اخي. الدراري راهم في عطله وراهم عند خوالهم. عنده الحق ياسين، زيد قعد معنا شوية، مازال الحال. واش انت من الخدمة للدار، دار الخدمة، ما كرهتش. والقضية الاخرى راهي قريب تفرى. ريح زيد نقصروا شوية ومن بعد روح. ياسين لا حبيت تريح ريح، والله ما فيها والو، انا لازمني نروح. ها تسمحوا لي. واش كاين؟ وليدي وليدي، الحمد لله اللي جيت سلامات، الحمد لله على وليدي. ريح غير بخير. تعرف شلتوني يتكلموا. حمد القلب ريا عند شفيقه، جا لعندنا دارنا تبهديله. سليم اللي صار. لا لا، قل له على التبهدايل اللي عمل خوها هنايا. بابك قريب ديناه للسبيطار. انا ما بيا والو يا عيشه، خمي على هذيك الطفلة اللي مسكينه اللي راهي في الكوما تاع الصح. حبيت تهضر على شفيقه؟ ايه شفيقه، ايه كي يلقى عندها البرية ضربها حتى لحقها السبيطار. واش من السبيطار راحي؟ قولي لي. اقعد، واش نوراك رايح ليها؟ انا سببها، ارحميني. راه قلتها، انت سبابها وسباب خوها اللي راه في الحبس. هذاك يستاهل، هذاك على جال برية دار حالها. يا سليم ما تخلطش، الناس ماشي كيف كيف، كل واحد وعوايدو، كل واحد والطبايع ديالو. ونزيد نقول لوليدي انا اللي ربيته مليح، علاش ما دخلش من الباب الكبيرة حتى نوصلوا لهاد الحالة اللي رانا فيها؟ النية هذيك هي ديالي من الباب، صح مانيش عارف علاش الزهر عكسني. اسمع يا وليدي، اللي خلط في البصله ها ويزيد قشرتها ما ينال غير فوحتها. الشيخ رابح جاني لهنايا انايا في حاله، وكان صبت نقص من عمري وما يشوفوش هكذاك. واش تحب اللي صرا وحكى لي على حالة الطفلة، وأنا كنت وعدته باش نروحو نخطبوها لك، حتى قال لي الحالة اللي راهي فيها فشلت، وليت ما نعرفش واش ندير، حصلت. واش درت؟ واش درت؟ دوك راني غلط ونطلب السماح، بصح كل شيء ضدي. ما يلزمش يخليوه وحده، ما يلزمش. روح ليه وتهلا فيه مليح. تعرف سليم يلزم وليدو تخرجو من الحبس، فهمت؟ وبنته تتعالج كما يلزم الحال، يلزم تتعالج مليح، ولا تحتم علينا الحال نبعتوها للخارج، فهمت؟ اتهلا، راني تاكل عليك. شوف انا عييت، نروح. اسمع الحاج، زيد جيب يماها وهي فرات. الله يهديك يا عائشة. بابا انا نروح للبيت، راسي يوجعني، نشرب الدواء. اسمع سليم، حتى انا دوك نروح نريح شوية ان شاء الله، برك يجيني النعاس هذا ما كان. بصح نتكل عليك غدوه الصباح بكري، يلزم تجيب لي الخبر تاع الطفلة. حاضر. اتهلا. صح وليدي. لا اله الا الله، استغفر الله العظيم. هاك دوك نعطيك ال cachet. وعلاش ما ريحتيش انت تباتي معاها؟ علاش؟ ما خلاونيش. يا درا هذاك احمد مسكين وراهم. احمد غدوه روح نسقسي عليه. بصح دار فيها ما يدير لا عدو في عدو. والله هذيك دقاها كامل. كان تشوف كيفاش طاح عليها بالضرب. انا ما نجمتش، تغاشيت. لو كان ماشي وهبه يكتر خيرها لو كان راهي ماتت. واش كاين؟ سمعت الهفه نتاع سليم. هاي الخمسة يا سليم خرج. آه يا عايشة ولدي وربي، وليدك يطيح في الناس اللي يقدروا. ديري ربي في قلبك تصيبي وليدك يا مرأة. راني خايفة لك اش نهار نقعد وحدي. استغفر الله استغفر الله العظيم. انا نروح نتوضا ونعطي حق الله. هذيك الغرفة تاعها. صاحب رحموني. شفيقة راني هنا شفيقة. شفيقة ما تخمميش. تخمي على والو، اني هنا، ما تخافيش شفيقه، تبراي شفيقه. شفيقة أحبك شفيقة، واحد ما يفارقنا شفيقة. شفيقة كيفاش راهي بنتي هذيك جبناها البارح؟ مازال كما خليتوها البارح يا يما. وما نقدروش نشوفوها. ما شكيتش، مازال ما فطنتش. يا وليدي سجيك، خليني نقعد عند راسها برك. يا يما تقدري تولي العشاء تشوفيها. سمحوا لي عندي خدمة. ايه يا اخي هذاك الجايح نتاعي راح مع فايزه للسبيطار، وشنو ما شافوهاش، وحتى سليم راح. يلا عيشه والله غير دخلت روحي وندمت. وعلاش؟ فاقوا بك حطيتي السحر؟ واحد ما فاق، بصح الطفلة لحقها للموت. شوفي ليلى يا اخي راكي معايا، ها؟ ردي بالك تغيظك وتحني عليها. ماشي غاضتني ولا، لو كان يفيقوا نخلصها غالية على يد فارغة ويد ما فيهاش. شكون اللي قال يد فارغة ويد ما فيهاش؟ تعرفي انا عمري ما ننسى اللي يعاوني. على بالي ما تنسيش حقي. وشنو قلت نفكرك برك. بلا ما تفكريني، تعرفي غير نتهنى من هذه المصيبة تاخذي حقك اكثر من اللي خذاه هذاك المرابط. لو كان تشوفي عمري ما سمعت بمرابط كيما هذا. قلت لك طالب هو هذا، مسلمين مكتفين. احنا مسلمين ومكتفين. شوفي كاش نهار ديني ليه باش هكذا سليم ينساها ضربه واحدة. لا لا ما نصحكش درك، الصبري شوية حتى تخرج من الحالة اللي راهي فيها. وهذا الخطرة وجديهم سخونين الا حبيتي الطالب يغرسلو في قلبه اللي تحبيها انتي. شكون بحالي لو كان يرضى لي بسلمى. ما عنديش الزهر لا مع وليدي ولا مع فايزه، ما يسمعوا ليش. الا حبيتي حتى فايزه نسقموا لها حالها. لا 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 فايزه لا لا. ماشي قلتي ما راكيش راضية على خطيبها ياسين؟ فايزه راهي عاقده، يعني يتسمى راجلها، راهم يستناو غير يكمل البنيان برك. اذا عاقدين عندك الحق، يصعب الحال. ايه بصح يصعب على الشرع، اما على الطالب نتاعنا حاجة ما تصعب. يا حسراه يقرب البعيد ويرضي الحبيب ويشفي الغريب. شوفي ليلى خليني منه في هذه الساعة، راني مع سليم وهذيك العلة نتاع بنت جيرانكم. اوف شوفي عينك عليهم وعلى دارهم، وشوفي اقعدي ثم السكني، الا تلزم الحال السكني ثم معاهم، فهمتي؟ باش هكذا تعطيني خبارهم باش نعرف واش ندير. ما تخميش، خبارهم كامل راهم عندي، درتهم في الجيب. كيفاش هذا؟ كيفاش؟ حتى تخلصي. ها؟ وعلاش هذا درك ولا سيرك باش تخلصي على الدخلة؟ لا لا، معناتها كل ما نروح نزورهم ندي في يدي، ما ندخلش هكذا كي تعرفي. هذا كاطو، هذه شيكولا، هذا حلوى. ايه هاكي تعرفي، على بالك الدقيش عندهم يا لطيف كي يدوروا بك حتى تخافي ياكلوك ما يشبعوش. اسمعي اسمعي، شوفي، اشري لهم باش يطعنوا خبزه حلوة، فهمتي؟ وعينك عليهم. ها، واللي تخسريه انا نردهولك. وحقي؟ لا ليلى، ما راناش دراري. هكذاك نتفاهموا. غدوه وغدوه راني نفرحك. ما تخميش، راني هنا عينيك وودنيك. ايه اسمحي لي، راهو جاي الحاج، بقي على خير. شكون اللي يقول لي لا جهله؟ يا ممتي ما عرفتكش قادرة لهاد الشي كاع، يا وحدك منين جبتي هاد الشطارة كاع؟ ومازال وعندهم ما يزيدوا يشوفوا مني. بصح كاين حاجة ما فهمتهاش انايا، عيشه هادي واش تسالي لها؟ يا اخي نقولوا باللي جيرانك يكرهوك. يكرهوني برك، ما ذيك حميده هذيك كل ما تحل فمها تعايرني، وكي نروح عند خالتي زبيده تقول لي بركي بركي يا الليلة ما توقبي على الناس، راني ننصح فيك بنتي بنتها. ما هذيك الشارفه تاع شفيقه حاسبه روحها حاجة وحويجه، ما ترضاش تقعد تقصر معايا. اللي جيت نسكن هنا وهي غايره مني. يا بابا هاد الكره كاع وتهضري معاهم كلي ما كاين والو. هذه سياسة، واللي يجي يتعشى بيا نتغذى به. وياك عيشه هادي عطاتلك في الدراهم، علاش تكرهيها هي تاني؟ تعطيني الدراهم، تحبي تقولي تعطيني الفتات، وما نتهناش حتى نشوفها مخربه دارها بيدها. وعلاش هي تاني كانت تعايرك؟ لا لا ما كانتش تعايرني، كانت تعاير واحد المراة مسكينه جوزت حياتها تخدم عليهم وربات لهم ولادهم، وكي كبرت هاد المراة رماتها برا كي الكلبة، خافت تعديها ما خسرتش عليها حتى دواء، وبدلتها بواحدة أخرى صحيحة عليها. وعلاش خالتي لياقوت الله يرحمها كانت خدامة عند هذوك الناس؟ وانت شكون اللي قال لك باللي يما كانت خديمة؟ بوه شكون اللي ما يعرفش خالتي لياقوت؟ شتي باللي الناس يضلوا عقابي لاتين غير بيا. علاش ما كاش اللي ما خدمت كاع ضربوا النشاف، بصح يعرفوا يخبوا عيوبهم. من اليوم اللي يرشني بالماء نرشو بالدم. منك يا زمان عنيد وأقسم للحرمان، مني فيك الفرحة مرة مرة، لكن شفت مرات أحزان أحزان. منك يا زمان عنيد وأقسم للحرمان، مني فيك الفرحة مرة مرة، لكن شفت مرات أحزان أحزان. فيك يا زمان آهات وأوجاع، سفينة عمار في ضياع، فيك دموع ونار وحيرة، عذاب ألم أشواق وهوان. فيك يا زمان آهات وأوجاع، سفينة